نعم نعم، تابع علام اللي يرحم بوك. تابع شكون؟ عاد هذا قصر بلدية. عايش خويا، عايش خويا، عايش خويا، مش على روحك يرحم بوك. لا سامحني، لا سامحني، لا قصر بلدية. شنو؟ مش قصر بلدية يا ولدي. شو نقعدوا نحن؟ مش قصر الأمن هذا. لا أنت لا غيرك لا حتى بشر ينجم يبعد من هنا والله. عايش برا أنت زاد ربي معاك. برا عايش خويا يرحم بوك. يا ولدي matériel نتكلم، نحبوا نتكلموا الكل نحن عليه. انتم كي تعرفوا ما نشارك. عنده الحق يصور، عنده الحق يصور. نصور في منتصر. عندها الحق باش تصور، مش في ثقله. اي بلديه. شنو شنو تصور؟ شنو ساحة عمومية تصور فين؟ عليه انت تقلقت؟ اي تصور فين؟ برا نمشي نصور فين انا؟ نمشي نمشي خويا، ما تلفنيش. برا نمشي انت بعيد. يقعد ما يقعد يا ولدي. برا مش تقدم تجتهد. انا بلايص منتصر ريجا. طيبني مع ستني حتى برا امشي يا ولدي، ما تحكيش معانا. لا رحمي هاي خويا. ليلى ليلى ليلى. باش نصور خرجنا. انا نشعل فيها، علاش نشعل فيها؟ نصور في القاع، في القاع. مازلت. مشينا قعدنا اليوم في ساحة العلم في القصبة على اساس معناها 7 نوفمبر، فهمتني، باش نموتوا بالفرحة نحن كي ما فماش معناها اللي كان تاع 7 نوفمبر هذاك، وباش نمشيو معناها نقعدوا بحذا العلم شوية وعندنا ما نحكيو معاه نحن العلم اليوم، فهمت؟ معناها خويا كيما جاتنا خويا جانا الباب قوم من هنا، قلت له خويا انا ما نقومش من هنا، راني قاعد في بلادي، حتى انسان ما نجم يتربي من هنا. قال لي قوم كذا وكذا، معناها سب خايب، انتم تعرفوا باين سب شنو؟ سب شكون؟ سبني انا، وسب معناها سبني انا وسب كي سبني انا وسب المجموعة كلها معناها. اش قال لك؟ اش قال لك معناها سب لي امي، سب لي؟ لا قبل ما يسب لي امي هذايا الساعة. لهنا قبل ما يسب لي امي. قلت له انا كيما رسمي، قلت له ما تبداش تحكي معايا كي انا قدرتك خويا، كيما احترمتك احترمت، لا اكثر لا اقل. قال لي بالله سب لي امي حزين، فهمتني؟ كي هو سب لي امي خويا سبيت له امه، ماهيش باش تجي خير من امي. هكا انا كي سبيته سمعوها اصحابه السب، جاو يجري بعد خلينا نضربوه، بعد شنو يتهدوا عليه، جبدني الاخر من يدي تفرج يدي كيفاش. فرج خويا يدي كيفاش. ناقص فرج ابار مازال من الفوق هكايا من هنا. ناقص هذا. جبدني من يدي هكا، طيحني قلبني انا والكازوس. ما حملوهاش معناها ال groupe اللي معايا هذا شنو؟ ولاو معناها يحزوا كيف، فهمت؟ هيك وما نعمل لكم وبالك في بالك جت عليك ثورة ودرا شنيا ومضروب بالكرتوش ولا بول عليك. ما نكذبش عليك يا خويا، وليت نبكي. علاش؟ على خاطر انا معناها هكا ما نجمش، كان جيت لاباس انا زعما يحكي معايا هكاك ويقول لي كلام كيما هكا. لا وكان نهار 7 نوفمبر معناها عملها معايا هكا savoir عليه معناها نهار 7 نوفمبر بالك شي كان عنده prime، مش بالك شي كان عنده prime هو يتصبر نهار 7 نوفمبر للحق، على خاطر ظهر لي كل. كل واحد عنده دار كبيرة فيها برشا كلاب، فهمت؟ هو واحد منهم، وكل كلاب هذوك فما نهار من نهارات يشربوا كي لحمه صغيرة يلكلكها في فمه، انا حرمته منها هذاك علاش هو حقد عليه وعمل.